السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف السابع، درسنا لهذا اليوم حصة التعبير. التعبير حصتنا بعنوان عناصر القصة القصيرة. سنقوم بتوضيح عناصر القصة القصيرة وما الذي يجب مراعاته عند كتابة القصة القصيرة، وسوف نقوم بتطبيق عناصر القصة القصيرة على القصة الموجودة في الكتاب صفحة 28. فلنبدأ. عناصر القصة القصيرة يا سابع. أولاً، من أهم عناصر القصة القصيرة الشخصيات. تعد الشخصيات العمود الفقري للقصة، وهم الأشخاص الذين تدور حولهم أحداث القصة أو يشاركون فيها ويتفاعلون معها. أعزائي الطلاب، من أهم عناصر القصة القصيرة والتي يجب أن تتوافر في القصة القصيرة الشخصيات. ممكن أن تكون الشخصيات حقيقية أو خيالية. قد تكون الشخصيات حقيقية كالإنسان أو الحيوانات أو النباتات، وقد تكون خيالية. أيضا شخصيات القصة نوعان: رئيسية وثانوية. أعيد: من أهم عناصر القصة القصيرة الشخصيات هم الأشخاص الذين تدور حولهم أحداث القصة. قد تكون الشخصيات حقيقية كالإنسان أو النبات أو الحيوان، وقد تكون الشخصيات خيالية ليست موجودة في عالمنا. والشخصيات تقسم إلى قسمين: شخصيات رئيسية أبطال القصة، الأشخاص الذين تدور حولهم أحداث القصة، أو شخصيات ثانوية يتم ذكرهم أثناء سرد القصة. إذن العنصر الأول من عناصر القصة القصيرة الشخصيات. ثانياً، العنصر الثاني هو عنصر عنصر الزمن. ما الذي يقصد بالزمن؟ الزمن هو المدة الزمنية التي جرت فيها أحداث القصة. قد يكون الزمن في الصباح، بعد الظهر، في المساء. قد يتم ذكر أشهر دالة على زمن في القصة. قد يتم ذكر أيضا تواريخ دالة على القصة. إذن الزمن هو المدة الزمنية التي جرت فيها أحداث القصة، أو ورود عصر ما في القصة. ثالثاً، المكان، وهو الحيز الذي تجري فيه أحداث القصة. المكان هو الحيز الذي تجرى فيه أحداث القصة. قد يكون المكان يا سابع مغلق مثل المنزل أو الغرفة، وقد يكون مفتوح كالبحر أو الشارع أو الحديقة إلى غيرها من الأماكن الأخرى. قبل أن أكمل عناصر القصة القصيرة الأخرى، سنعيد: من أهم عناصر القصة القصيرة يا سابع الشخصيات، وهم الأشخاص الذين تدور حولهم أحداث القصة. وقد تكون الشخصيات حقيقية مثل الإنسان والحيوان والنبات. قد تروى القصة على لسان إنسان، وقد تروى القصة على لسان حيوان. وقد تكون الشخصيات خيالية من نسج الخيال. وشخصيات القصة نوعان: شخصيات رئيسية أبطال يؤثرون في أحداث القصة، وشخصيات ثانوية يدخلها الكاتب أثناء سرد القصة القصيرة.
ثانيا الزمن هو المدة الزمنية التي جرت فيها أحداث القصة، وكما تحدثت قد يتم ذكر فصل من الفصول أو سنة من السنوات أو يوم من الأيام أو فترة صباحية من اليوم في الصباح أو في المساء أو بعد الظهر، فترة وجيزة من النهار. ثالثا المكان هو الحيز الذي تجرى فيه القصة. قد يكون هذا الحيز حيزا مغلقا مثل المنزل أو الغرفة أو أي مكان في البيت، أو مكتبة، جامعة، مكان مغلق، مدرسة. وقد يكون مكان مفتوح كالبحر أو الشارع أو الحديقة. من العناصر الأخرى يا سابع الحدث. ما الذي يقصد بالحدث؟ كل قصة قائمة على حدث رئيسي وأحداث أخرى ليست رئيسية. حدث رئيسي، الحدث ما تقوم به شخصيات القصة من أفعال. الحدث هو ما تقوم به شخصيات القصة من أفعال. من العناصر الأخرى الصراع والعقدة. العقدة هي ذروة الأحداث، أين تصل الأحداث إلى ذروتها، وكل صراع وعقدة يحتاج إلى نهاية وحل. إذن من العناصر الأخرى للقصة القصيرة الحدث، والحدث ما تقوم به شخصيات القصة من أفعال. من العناصر الأخرى الصراع والعقدة، وكل عقدة تحتاج بالنهاية إلى حل. إذن الحدث، الصراع والعقدة، النهاية والحل. سابعا كل قصة تستخدم فيها أساليب للسرد مثل الحوار بين الشخصيات. الحوار يقصد به الكلام الذي يدار بين الشخصيات، الذي يدور أو يدار بين الشخصيات. الحوار هو الكلام الذي يدور بين الشخصيات. إذن عناصر القصة القصيرة: الشخصيات، الزمن، المكان، الحدث، الصراع والعقدة، النهاية والحل، وأساليب السرد الحوار. أحسنت. سابع، هناك بعض الأمور التي يجب مراعاتها عند كتابة القصة. يجب مراعاة ما يلي عند كتابة القصة. أولاً الأفكار الرئيسية المتوافرة له. يجب وضع أفكار رئيسية قبل البدء بكتابة القصة. وضع أفكار رئيسية، ووضع عنوان مناسب للقصة. وضع عنوان مناسب مشوق للقصة يثير القراء، يحفزهم على القراءة. أيضا لابد من توفر عناصر القصة التي سبق وأن تحدثنا عنها، وخاصة العقدة وهي ذروة الأحداث. وأن نراعي تسلسل الأحداث، أن تكون الأحداث متسلسلة بشكل منطقي. إذا أولا يجب مراعاة ما يلي عند كتابة القصة: كتابة الأفكار الرئيسية المتوفرة لدينا قبل الخوض في كتابة القصة. وضع عنوان مناسب للقصة، عنوان مشوق يثير القارئ، يحفزه على القراءة. توفر عناصر القصة من شخصيات وزمان ومكان وحدث وصراع وعقدة وحل وحوار، وخاصة العقدة وهي ذروة الأحداث. وأن نراعي تسلسل الأحداث بشكل منطقي. أيضا لابد من أن نستخدم أساليب لغوية متنوعة أثناء الكتابة، كاستخدام أساليب التعجب وأساليب الاستفهام وتوظيف الصور الفنية. أن نستخدم الصور الفنية، أن نستخدم أسلوب الاستفهام، أن نستخدم أساليب التعجب، أن نستخدم أساليب الأمر، أساليب النهي، أن نعدد باستخدام الأساليب.
استخدام أساليب لغوية متنوعة أثناء الكتابة مثل أساليب التعجب، أساليب الاستفهام، وتوظيف الصور الفنية. ولا ننسى أن نهتم بعلامات الترقيم كالنقطة والفاصلة والفاصلة المنقوطة والنقطتان الرئيسيتان وعلامة الاستفهام وعلامة التعجب، وأن نتأكد من عدم وجود الأخطاء إذن يا سابع، علينا استخدام أساليب لغوية متنوعة أثناء الكتابة كأساليب التعجب والاستفهام وتوظيف الصور الفنية، ولا بد من وجود علامات الترقيم كالفاصلة والنقطة وعلامة السؤال والنقطتان الرئيسيتان إلى آخرها، وعدم وجود الأخطاء النحوية أو الإملائية. التأكد من عدم وجود الأخطاء، سواء كانت هذه الأخطاء أخطاء إملائية أم أخطاء في القواعد، أخطاء نحوية. ولا بد لنا من أن نراعي مسألة وضوح الخط وتسلسل الأفكار واستخدام الألفاظ الواضحة، أن تكون ألفاظنا واضحة غير معقدة سهلة الفهم. وأخيرا، مراجعة القصة بعد كتابتها، لابد من عمل تغذية راجعة ومراجعة القصة بعد الانتهاء من كتابتها. إذن ما الذي يجب مراعاته عند كتابة القصة؟ وضع الأفكار الرئيسية قبل البدء بكتابة القصة، ووضع عنوان مناسب للقصة، وتوفر عناصر القصة من شخصيات وأحداث ومكان وزمان وحوار، وخاصة العقدة وهي ذروة الأحداث، وأن نراعي تسلسل الأحداث بشكل منطقي. ولا ننسى استخدام أساليب لغوية متنوعة كأساليب التعجب، الاستفهام، توظيف الصور الفنية، مراعاة علامات الترقيم، والتأكد من عدم وجود الأخطاء النحوية والإملائية، بالإضافة لوضوح الخط وتسلسل الأفكار واستخدام ألفاظ واضحة سهلة الفهم يدركها جميع الأفراد، ومراجعة القصة بعد الكتابة. لابد لنا من عمل تغذية راجعة وأن نقوم بمراجعة القصة وقراءتها مرة ومرتان وثلاث بعد الانتهاء من كتابتها. أحسنت. أما الآن يا سابع، سوف أقوم بقراءة القصة الموجودة في الكتاب صفحة 28، وسوف أقوم باستخراج عناصر القصة التي تحدثت عنها معكم بعد قراءة هذه القصة. سوف أقوم بقراءة القصة. اقرأ القصة القصيرة الآتية: نسيم والفرخ الصغير، وحدد العناصر المشار إليها سابقا. أغلق نسيم باب الغرفة صباحا ونزل السلم متوجها إلى باب الحديقة. حين فتح الباب تعالت زقزقة العصافير على الشجرة القريبة. اقترب من الشجرة فوجد أسفلها فرخا صغيرا لم ينبت ريشه بعد، قد سقط من عشه. قال في نفسه: ماذا سيفعل طلاب صفي إذا رأوا الفرخ معي؟ لابد أننا سنلعب ونمرح كثيرا. حمل نسيم الفرخ وسار نحو المدرسة. نظر إلى الأعلى فرأى والدي الفرخ يحومان فوق رأسه، فقال: يا لرحمة الوالدين بأبنائهما، ماذا لو كنت أنا مكان الفرخ ولم أكن قادرا على حماية نفسي؟ عاد إلى المنزل فوجد والده في الحديقة. قال الأب: ما الذي أعادك يا نسيم؟
هل نسيت شيئا؟ قال نسيم: كدت أنسى يا والدي. إن الإنسان لا يكون إنسانا إلا إذا كان رحيما. أرجوك أعد هذا الطائر المسكين إلى عشه. أحسنتم إلى حسن الاستماع. سوف نقوم معا باستخراج عناصر القصة القصيرة من هذه القصة يا طلابي. شخصيات القصة. هيا فلنركز معا. ما شخصيات القصة الموجودة؟ نسيم. الشخصية الرئيسية في القصة نسيم، والفرخ الصغير، ووالد نسيم. نسيم والفرخ هما شخصيات رئيسية، بينما والد نسيم شخصية ثانوية. مكان القصة حديقة المنزل. بالحقيقة جرت أحداث القصة في حديقة المنزل. زمن القصة في الصباح. كيف عرفت ذلك؟ أغلق نسيم باب الغرفة صباحا ونزل السلم متوجها إلى باب الحديقة. إذن زمن القصة في الصباح، والمكان في حديقة المنزل، وشخصيات القصة نسيم والفرخ ووالد نسيم. الحوار. جرى حوار بين نسيم ووالده في حديقة المنزل. الحوار كان بين نسيم ووالده في حديقة المنزل. أحداث القصة أو الحدث الرئيسي في القصة. الحدث بدأ عندما توجه نسيم إلى الحديقة وشاهد فرخا صغيرا لم ينبت ريشه بعد، فأخذ نسيم الفرخ وسار به نحو المدرسة، لكنه شاهد والدي الفرخ يحومان فوق رأسه لحمايته، لأنه صغيرا لا يقدر على حماية نفسه. لكنه بعد أن تحدث مع والده عن الرحمة أعاد الفرخ إلى والديه. ما هي العبرة من هذه القصة؟ لكي تكون قصتنا ذات قيمة وممتعة وجاذبة للآخرين لابد أن تحتوي على قيم إيجابية، قيم نغرسها في نفوس الآخرين. العبرة المستفادة من هذه القصة اتصاف الإنسان بالرحمة، أن يكون الإنسان رحيم كما الحيوانات الرحيمة بصغارها. إذن العبرة من هذه القصة اتصاف الإنسان بالرحمة كما الحيوانات المتصفة بالرحمة التي ترحم صغارها، الرحيمة دائما بصغارها. أحسن. يا سابع، المطلوب منكم في هذه الحصة واجب صفحة 28 وصفحة 29. اكتب في دفترك قصة قصيرة أبطالها من الطيور، يعني أبطالها حيوانات، مستخدما الأساليب اللغوية المتنوعة كالتعجب والاستفهام، مستعينا ببعض الأفكار، منها: تبني الطيور أعشاشها في موسم الربيع، يتولى الذكر والأنثى رعاية الصغار وحمايتها، تعلم الطيور صغارها الطيران. ويمكن أن نستخدم أبياتا من الشعر أو كما نريد. ويمكن الاستعانة بقول الشاعر الموجود في الكتاب صفحة 29: رأيت في بعض الرياض قبرة تطير ابنها بأعلى الشجرة. يمكنكم الاستعانة بهذا البيت أو الاعتماد على مصادر أخرى. إذن المطلوب منكم يا سابع كتابة قصة قصيرة أبطالها من الطيور، مستخدمين أساليب التعجب والاستفهام ومستعينين بالأفكار الواردة في الكتاب. ويسلم هذا الواجب بإذن الله تعالى الحصة القادمة.
ألقاكم بعون الله وتعالى الحصة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.